رانا هنا في طليان، Lac de Garda، هاي في الحالة. شوفوا علاش هنايا ماشي الخل، كاين الشجر باش تقدر تمشي. هذا هو واش لازم ندير لكم. ها عليكم، perfetto. الحالة مستفة مستفة مريقلة. عليكم، ها تمتعوا. الأشجار تصنع الفارق ديما. Perfetto، خضرة بإذن الله.